سلام بنات، كي لاباس عليكم؟ بخير، كلشي مزيان. كنتمنى من الله تكونوا باحوال جيدة وتكونوا كلشي لاباس عليكم وكلشي مزيان. المهم انا هذا الفيديو درته باش غير اول فيديو اللي غادي نلوحو في القناة ديالي، حيت القناة ديالي انا يلا درتها جديدة، وكنتمنى منكم تدعموا القناة ديالي وديروا لي اللايكات وال abonner. وهاد كنتمنى يعني هاد القناة ملي اللي حليت يعني تكون في عند حسن الظن ديالكم، يعني وتلقاو في داكشي كاع اللي كتبغيو. المهم ما نطولش عليكم، غادي القناة ديالي غادي نخصصها لكل شيء، اليوميات ديالي كاملين. يعني الا شاركت معاكم شي غنشارك معكم الوصفات. ما ديروش عليا مع اول مرة كندير في القناة ديالي عشان شوية مرعوده. غادي نشارك معكم جميع الوصفات وجميع الطياب، كلشي الخرجات ان شاء الله اللي غادي ندير، يعني والوصفات اللي غندير على تجربتي انا الشخصيا ديالتي، يعني انا مجرباها ويعني متيقنه منهم، يعني متاكدة منهم 100%، يعني ما فيهمش ضرر، واللي وافقوني وافقوا اي واحد يعني بحالي انايا. والمهم ما تبخلوش عليا بال abonner وبالتعليقات ديالكم والمشاهدة ديالكم، ونتمنى نكون حسن الظن ديالكم. المهم كان عليا نقدم راسي ملي كنت في الاول ديال الفيديو. المهم نقدم لكم، انا سميتي اسماء، عندي 32 سنة، مغربية الجنسية، وكنعيش في طاليان. بلا ما نقول لكم ايطاليا ديك الهضرة ديال هذا. المهم كنعيش في طاليان. والمهم دابا انا راه غادا طالعه نجيب ولدي من المدرسة، وكنتمنى منكم يعني تعجبكم القناة ديالي ويعجبكم المحتوى ديالتها، وما تبخلوش عليا بال abonner وباللايكات، وكنتمنى لكم التوفيق. المهم ان شاء الله ملي غادي نرجع للدار غادي نشارك معكم واحد الوصفة، يعني غير عن تجربه ديالتي، يعني انايا ديال ازالة البطن. انا البطن ديالي، الكرش ديالي كانت يعني متراهله، يعني حاله لا يرثى لها كما كنقولوا، يعني الكرش اللي كتعدفك تلبسي السروال، قميجه، اي حاجة مزيره. يعني انا مع الحكم ديالي انايا والده جوج وليدات، واحد عنده 3 سنين وواحد عنده 10 شهور، يعني طرف 10 شهور. جوج والدان بجوج ب césarienne، هي القيصري، هي الفتيح. المهم ملي الفتيح هذاك الشيء عارفه، مع الفتيح هذاك الشيء يعني كتبقى الكرش خارجه، ماشي خارجه مدلدله، يعني واحد الحالة لا يرثى لها. المهم وليت كنحشم نلبس الحوايج وداك الشيء مزير وداك التخربيق، يعني كتبان لك كرشك كبير، واخا تلبسي يعني اي حاجة غتبان لك كرشك، واخا تلبسي عجل جلابه تبان لك كرشك راكي بحال حامله. المهم هاد الوصفة يعني جربتها لمدة دابا سيمانه، يعني عطات النتيجة، عطات النص 50%، باقا ما عطاتنيش 100%، ولكن 50% يعني من تجربتي الشخصية، يعني مضمونه من عندي 100%. المهم انا غادي نرجع للدار. سمحوا لي قبيلة تقطع لي الفيديو، حيت كان مع التليفون ديالي انستاليه فيه الاذان، داكشي علاش تقطع لي الفيديو ما كملتش معكم الفيديو. المهم ان شاء الله غادي نشارك معكم الوصفة ديال ازالة البطن، الوصفة اللي كتحيد الكرش، يعني مضمونه 100%، اقسم بالله العلي العظيم، يعني عن تجربه ديالتي الشخصية. المهم انا جبت ولدي الياس هنا، انا جبت ولدي من المدرسة، دابا انا غادا للدار ان شاء الله عشية. مع اليوم انا راني عشية ان شاء الله غادي نشاركها معاكم. هي اصلا كتشرب في الصباح، ولكن انايا مع الحكم مع انايا صايمه، هذاك الشيء علاش غادي نشاركها معكم في العشية، حيت ما نقدرش نشربها في الصباح. في العشية ان شاء الله نشاركها معكم قبل الاذان ديال الفطور ونشربها، ويعني ندير شوية الحركات ونفطر. المهم ما تبخلوش عليا بالمشاهدة ديالكم وباللايكات وبال abonner، وكنشكركم بزاف، كنموت عليكم الحباب ديالي. يلا بسلامه عليكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.